السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كيما عودتكم toujours جديد. هذا الخطرة جديد هو امايا، بصح امايا جات كيما يقول لك بحله جديده. الحلة هذه انها ولات modifiée les portes تاعها، بعد ما كانوا les portes تاعها قباله دوك ولاو les portes تاعها style شباب، حاب يقول في البيبان تاعها اللي تبدلت ما شاء الله. قبل ما نبداو نوصفوا لكم في ال chambre، واش راح نقول لكم؟ بارك الله فيكم toujours اللي راكم تتابعوا فينا، اللي راكم toujours تكتبونا في les messages، رانا نتبعوا كل كبيرة وكل تفاصيل وكل صغيرة معكم. حنا العائلة الكبيرة toujours نرحبوا بها في محلات اثاث ثقة في ولاية تيبازا، وين juste رانا في القليعه قدام laboratoire كركوبه. اضربوا لمحه على la chambre ومن بعد نجي نقصروا عليها. ال chambre هذه امايا اللي مطلوبه بقوة، les clients تاعنا اللي حبوها بزاف. هذه الخطرة كما قلت لكم راهي جات modifiée، حاجة جديدة، حاجة اللي كما يقول لك راهي disponible pour le moment عندنا في محلات اثاث ثقة. ال trois portes تاعها اليوم هذو ثاني راح تكون disponible ان شاء الله وباذن الله. واش راح نقول لكم؟ la chambre هذه اللي فيها 2 متر و70 في الطول، الطول تاعها 2 متر و70، فيها quatre portes coulissantes، ربع بيبان منزلقه. هذه la chambre اللي مخدومة كامل بالخشب الزان ال hêtre massif premier choix. نبداكم بالجهة اليمنى تاعها، الجهة اليمنى تاعها اللي فيها اربع دفات، واحدة زوج ثلاثة اربعة. Bien fini la finition تاع la chambre هذه. Les clients تاعنا اللي شراوها يقدروا يكومونتيو، هما يقولوا لكم، مش حنا نقول لكم، ولا نتوما تقدروا تجوا لعندنا المحلات اثاث ثقة وراح تشوفوا فيها واش فاش مخدومة وكيفاش مخدومة. نروحوا للبيبان الوسطانيين اللي مخدومين هنا، دار لهم هنا الزجاجات fumé، حب يقول noir، بعد ما كانت زجاجة normale دوكا fumé، حاجة كيما يقول لك solide ما شاء الله. La finition تاعها bien finie، ال milieu تاعها الوسط تاعها اللي مخدوم حاجة ما شاء الله. La finition تاعها فيها deux dressings، فيها deux dressings وين تعلق المراة، وفيها هنا ثلاث طاجيرات، مازال طاجيره هنا واحدة زوج والثالثة هاي ليك. ال chambre هذه اللي كيما قلنا ما شاء الله bien finie. نولي côté gauche، côté gauche تاعها كيف كيف toujours، واحدة زوج ثلاثة أربع دفات والخمسة من تحت، ترفد ما شاء الله. الجهة كيما يقول لك نساء يحبوا la chambre اللي فيها double dressing و le même temps فيها طاجيرات بزاف ما تبقاش تاعها يترفد. نروحوا la coiffeuse، نجيكم اليوم ب la coiffeuse. La coiffeuse كالعادة كيما والفناها وكيما عودناكم. La coiffeuse هذه اللي فيها ثلاث جارات لهنايا، les tiroirs كامل منزلقين، حاجة شابة glissante، حاجة ما شاء الله. ودرنا لكم un pouf encastré الجاي لداخل، مخدومة toujours ب le hêtre. La finition la couleur تاعها باهيه باهيه، رايحة في العسلي، شابه بزاف شابه بزاف. هاد la chambre درنا لكم هذه كما يقول toujours cadeau من محلات اثاث ثقة. حب يقول هذه زيادة la seule chambre اللي فيها زيادة وين الانسان يقدر يشوف روحه complet. الانسان حاب يقول المراة ولا العروسة تقدر تشوف روحها complet في المراية هذه وديبلاسيها ولا تقدر تلصقها مع la coiffeuse، ها تجي bien finie مع la coiffeuse. نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها اللي فيه 190 على 160، درنا لكم petit dossier تاعها كامل en bois، حاجة ما شاء الله bien finie. Le grand dossier تاعها اللي toujours درنا لكم هنايا des motifs pierre كيما راح تشوفها هنا، راح تشوفها في الباب وراح تشوفها في la coiffeuse، راح تشوفها هنا وهنا، حاجة ما شاء الله. و même في la coiffeuse style des pierres حجرات، حاجة اللي toujours bien décorée. خدمنا لكم capitonnage تاعها، capitonnage تاعها اللي مخدوم بال anti-tache في ال marron، يواتي الوسخ، حاب يقول الوسخ كامل ما يبانش فيه، الغبار الوسخ كامل ما يبانش فيه. حاجة ودرنا لكم هنا des pierres حجرات. Les tables de nuit، les tables de nuit تاعها، tables de nuit اللي toujours فيهم الحجرة كيف كيف، كيما راح تشوف la garde-robe، كيما قلت لكم راح تشوفها في la coiffeuse وفي table de nuit، toujours مخدومة كامل بال bois، حاجة ما شاء الله، وفيها glissante وفيها tiroir secret، tiroir secret. ال chambre هذه اللي محبوبه محبوبه بزاف عند les clients تاعنا، عند كيما يقول لك العائلة الكبيرة تاعنا. والسعر تاعها هاد la chambre اللي راهو ب 21 مليون و800 مع النقل لجميع الولايات. اتصل بك، ال chambre هذه خلص عند تسليم. واش نقول لكم في الاخير؟ بارك الله فيكم خوتي ومتابعين الاوفياء تاعنا، سلام. وعندكم ثاني متابعينا الكرام le pack promotion اللي فيه sommier coffret، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. وعندكم le pack D 25 اللي فيه sommier coffret، matelas D 25، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين برك. نشكركم خوتي على متابعة هذا الفيديو اللي كان رائع بزاف، بحضوركم، باعجاباتكم، تعليقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.